السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا مرحبا مرة أخرى بجميع التلاميذ والتلميذات السنة الثالثة إعدادي مسلك دولي. إذا نتتبع معكم الجزء الثاني من الامتحان المحلي الخاص بالسنة الثالثة إعدادي. إذا هذا الجزء الثاني فهو مخصص deuxième partie, c'est le raisonnement scientifique et communication écrite et graphique. Ça y est. Donc maintenant on va commencer par l'exercice 1. Donc grand A, un adolescent a consommé dans 24 heures un ensemble d'aliments composés qui lui ont fourni les aliments simples présentés dans le tableau ci-dessus. Ça y est. Donc on a le tableau. Donc le tableau, on a des aliments simples, on a trois. On a les protéines, les lipides et les glucides. Et on a la quantité consommée. Donc 90 grammes de protéines, 30 grammes de lipides et 330 grammes de glucides. Ça y est. Et on a l'énergie libérée par 1 gramme pour chaque aliment simple. Ça y est. Donc la première question, calculer en kilojoules l'énergie fournie par ces aliments consommés. إذا قال لك احسب الطاقة بالكيلوجول، الطاقة التي توفرها هذه الأغذية المستهلكة اللي هي عندنا ثلاثة، البروتيد والليبيد والجليسيد. Donc on a connu l'énergie libérée par un seul gramme. Par exemple des protéines. Donc on connaît que 1 gramme de protéines a libéré 17 kilojoules. Donc on va multiplier la quantité consommée totale des protéines de 90 grammes. On va multiplier fois 17 et on va obtenir l'énergie fournie par les protéines en kilojoules. Ça y est. La même chose pour les lipides. On a 30 grammes. On va multiplier par 38 kilojoules et on va obtenir l'énergie fournie par les lipides. Et les glucides, on va aussi multiplier 17 fois 330 grammes et on va obtenir la valeur. Ça y est. Et maintenant, l'énergie totale, on va additionner l'énergie des protéines plus l'énergie des lipides plus l'énergie des glucides. On va obtenir l'énergie totale. C'est très simple. Ça y est. Donc maintenant, on va passer à la deuxième question. Déduire en justifiant votre réponse si cette alimentation répond aux besoins énergétiques de cet adolescent, sachant que l'adolescent a besoin de 12 800 kilojoules en 24 heures. Donc ملي حسبنا القيمة ديال البروتين لقيناها كتساوي 1530 كيلوجول. حسبنا القيمة ديال لي ليبيد لقيناها 1140 كيلو جول، وحسبنا القيمة ديال الجليسيد لقيناها كتساوي 5610. من بعد حسبنا لينيرجي توتال. ملي حسبنا لينيرجي توتال لقيناها كتساوي 8280 كيلو جول. دونك غادي ناخدو هاد العدد ديال 8280 كيلو جول وغادي نقارنوه مع لي بيزوان دو لاديليسون اللي هي 12800 كيلو جول. شنو كتلقاو؟ على ان 12800 كيلو جول كبر من ذاك القيمه اللي لقيناها ديال 8280 كيلو جول اللي وفرتها له داك الاغذيه اللي تناول. دونك شنو ممكن نستنتجو هنايا؟ شنو ممكن نقولو في الديديكسيون؟ Cette alimentation ne répond pas aux besoins de cet adolescent. يعني ان داك الاغذيه اللي تناول ما وفراتلوش الحاجيات اليوميه بالنسبه لهذا المراهق هذا. صافي. اذا هذه الاغذيه هذه غير كافيه بالنسبه للمراهق. صايي. في لا جيستيفيكاسيون اش غادي تقول؟ يعني في التعليل كيقول لك علل جوابك، اش غادي تقول له؟ غتقول له ان داك 8280 كيلو جول اللي تناولها ما كافياش او اصغر من لي بيزوان دو لا ديلوسون اللي هي 12800 كيلو جول. عندك بزاف د الاختيارات. تقول له مثلا كار لادوليسون ا بيزوان دو
12800 kJ, alors que leur alimentation a fourni seulement de 8280 kJ. وهادشي غير كافي. صافي عندك بزاف ديال الاساليب انك تطرحها هنا في لا جيستيفيكاسيون. المهم المصحح كيشوف غير واش وصلتي للمعلومه ولا ما وصلتيش. خصك انك تقارن ما بين داك العدد ديال 12800 تقارنه مع 8280 وتشوف واش قريب ولا ما قريب. دونك 8200 راه بعيد على 12800 كيلو جلو، بالتالي هاد الاغذيه اللي تناول هاد الشخص راه هي غير كافيه بتاتا باش تكون واحد التغذيه متوازنه. اذا ركز معايا وكنعاود معاك، هاد التمارين هادو كيتحطوا بزاف ديما كاين، راه عليه 6 بوان، عليه 6 بوان، كل وحده عليها نقطه. لي بروتيد عليها نقطه، لي ليبيد نقطه، لي غليسيد نقطه، لينيرجي توتال نقطه، ديديكسيون نقطه، جيستيفيكاسيون نقطه. هي 6 ديال البوان، 6 ديال النقط ما خصكش تضيع. غنمشيو مباشره لا ميم اكزرسيس مي شفنا دابا غادي نشوفو بي. اسمع شنو قال. اون ا سويفي لو دوفونير دي غليسيد، تتبعنا المصير ديال الجليسيد ديال السكريات كونسومي لو لونغ دو تيب ديجيستيف، على طول الانبوب الهضمي. شنو لقينا؟ لي ريزولتا سون ريبريزونتون بار لو غرافيك سي ديسو، يعني ان داك النتائج اللي حصلنا عليها فهي موجوده على مستوى هاد لو غرافيك، هاد المبيان. صافي. قال لك السؤال الاول دوني ان تيتر بار سو غراف. دونك شنو غادي نشوف انايا؟ اول حاجه كنمشي للمنحنيات. عندنا في المنحنى الاول عندنا البورسونتاج ديال لي غليسيد ان بورسون، وعندنا لا ديستانس ا بارتير دو لا بوش ان سنتيمتر. دونك قلنا عندنا المحاور علمناهم. دابا شنو غادي نديرو؟ دونك باش تعطيو منحنى ديما كنمشيو نبداو بداك المنحنى اللي تيكون او بالاكس اللي عمود. اش غادي تقول له؟ يعني ما كاين تغير، يعني ما كاينش لا ستابيليتي. دونك شنو غادي تقول له؟ لا فارياسيون، اسمع، لا فارياسيون دي بورسونتاج دي غليسيد، انت قريتي غير لاكس. لا فارياسيون دي بورسونتاج دي غليسيد اون فونكسيون ديال لاكس الثاني. شنو كيمثلنا داك لاكس؟ لا ديستونس ا بارتير دو لا بوش. دونك عندنا هو لوزوفاج، بي عندنا هو ليستوما، و سي هي لانتستان غري. شنو هادوك المكونات فاش كينتساويو لو تيب ديجيستيف. تقول له لا فارياسيون دي بورسونتاج دي غليسيد en fonction du type digestif. صايو انت قلتي واحد العنوان مناسب. نمشيو لا دوزيام كيسيون. déterminer à partir du graphique le pourcentage de glucides dans la distance de 1500 سم او 1150 سنتيمتر. نمشيو مباشره لذاك لاكس العمودي. نمشيو ماشي اللاكس العمودي، الاكس الافقي اللي هو لاكس دي زابسيس. نمشيو ونشوفو فين جات 150 سنتيمتر. ها هي 165. وغادي ندير واحد الاسقاط على مستوى المحور اللي باللون الاخضر، وغادي نسقطو عاوتاني على المحور العمودي، وغادي نلقى تقريبا كيساوي 30%. صافي. دونك 75 سنتيمتر كتساوي هي 150 سنتيمتر كتساوي تقريبا هي 30%. نمشيو لا تخوازيام كيسيون. ديكريغ لا فارياسيون دي غليسيد ا بارتير دو لا ديستانس 75 سنتيم. اش غادي تقول هنا؟ يلا قال لك ديكريغ يعني بحال وصف فيغ ان ديسكريبسيون دو لا فارياسيون دي غليسيد ا بارتير دو 75 سنتيمتر. فين جات 75 سنتيمتر؟ يعني كاينه في البدايه ديال من؟ البدايه ديال لانتستان غريد، يعني في السي. دونك في اللوحه شنو قالك؟ في اللوحه شنو كاين؟ كانت لا ستابيليتي، يعني في او بي كانت لا ستابيليتي. صافي. كانت لا ستابيليتي يعني كانت استقرار، ما كاينش تغير. ولكن بمجرد وصلت للسي وقع واحد الانخفاض. دونك شنو غادي نقول؟ ا بارتير دو لا ديستانس، مع ا بارتير يعني ابتداء من المسافه 75 سنتيمتر. شنو لاحظتي؟ تقول له اون كونستات او بيان اون اوبسيرف. كاينين بزاف. اون كونستات كو ولا اون كونستات ان ديمينيسيون. اسمع، راه كاين ديمينيسيون عندك انخفاض. ان ديمينيسيون ديالاش؟ ولكن ماشي بغيطال. ان ديفينيسيون كي بروغريسيف يعني تدريجيا، يعني ما جاش هو مباشره، بشويه بشويه. ان ديمينيسيون بروغريسيف دي غليسيد جيسكا لا ديسباريسيون توتال ا 470 سنتيمتر، تقريبا في 1470 ولا 480 على حسب.
هادشي اللي خصك تقول احفظ. لا ما كنتيش كتعرف احفظ هاد التعابير هادو راه ديما كاينين، احفظهم. à partir de la distance 75 سنتيمتر on constate يعني كنلاحظ une diminution progressive du glycide jusqu'à la disparition، يعني اختفى ملي وصلت راه تقريبا الزيرو في 470 كانت الزيرو تقريبا 0%. صافي ديسباريسيون توتال ا 700 470 سنتيمتر ديال لو تيب دي جي سي يعني في l'intestin grêle. Ça y est, je pense que cette explication est connue. دابا غادي ندوزو للسؤال الرابع. دابا غادي تعتمد على الذاكره ديالك شويه، تعتمد على الدرس. شنو قال لك؟ قال لك اكسبليكي سي فارياسيون، يعني قلتي راه واحد الانخفاض كاين واحد حتى لا ديسباريسيون، ولكن دابا غادي دير واحد تعطيه واحد ليكسبليكاسيون علاش داكشي انخفض، علاش داكشي اختفى. فهمتي؟ ها الجمله اللي قلتها انايا مثلا لا ديمينيسيون بروغريسيف دي غليسيد جيسكا لا ديسباريسيون est expliqué par le phénomène de l'absorption intestinale qui se fait. يعني فين كتم هاد l'absorption intestinale كتم على مستوى المعي الدقيق au niveau de l'intestin grêle par دابا غادي نعطيكم لا ستركتير par les villosités intestinales، يعني الخملات المعويه هي اللي كتمتص لنا داكشي. وحنا شفنا في الدرس ان الخمله المعويه مناش كتكون من دي فيسو سونغان اي دي فيسو لامفاتيك. وحنا شفنا لي نوتريمون اللي كيباسيو ديريكتومون لي فيسو سونغان ولي نوتريمون اللي كيمشيو لي فيسو لامفاتيك. صافي راه الدرس ضروري، واللي كيكمل هاد الدرس كيكملو التمارين. صافي اذا اللي ما كيعرفش كيحفظ هاد العناصر راه كتعاود في الامتحانات، كتعاود. انا كنعطيكم نصيحه راه كتعاود. صافي اذا ندوزو مباشره للسؤال الثاني او التمرين الثاني. اسمع التمرين الثاني هذا راه مرتبط في التنفس وبالدم، يعني بلا سيركيلاسيون بلو سون اي لا سيركيلاسيون سونغ. Exercice 2. Le document 2 représente la concentration de CO2 et d'eau dans deux vaisseaux sanguins A et B avant et après le passage des sang dans un muscle. صافي شنو قالت لك اسيدي؟ هاد الوثيقه كتبين لنا التركيز ديال السي او 2 ديال الاودو في جوج ديال الاوعيه دمويه ا اي بي قبل وبعد المرور ديالها، المرور ديال الدم في واحد العضله في واحد الميسكل. انا ما كنعرف شنو غادي ندير. غادي نمشي للأ نشوف نقرا داك القيم اللي كاينه د الاودو ديال السي او 2. عندنا في الاودو عندنا 150 مليلتر بار لتر، وعندنا السي او 2 عندنا 530 مليلتر باغ لتر. غنمشي للبي. عندنا الاودو 200 مليلتر على لتر، وفي السي او 2 كتساوي هي 490 مليلتر باغ لتر. غادي نمشي للسؤال الاول. قالك كومباري لا كونسونطراسيون دو لودو دون لي دو فيسون سونغان ا اي بي. غنمشي نقارن فقط، ندير مقارنه ما بين الاودو في الا والبي والسي او 2 ما بين الا والبي. قال لك عطانا الاودو، غادي نقارن الاودو. اش غادي نشوف في الاودو؟ غنشوف ان كنقول ان لا كونسونطراسيون، غنقولوا لا كونسونطراسيون ديال الاودو دون بي اي سوبيريور ا سيل دي فيسون ا كي اسيل ديال الفيسون ا، يعني القيمه ديال الاودو في البي كبر من الا. قالك السؤال الثاني كومباري لا كونسونطراسيون، لا ما مشوش بالنسبه للسي او 2 غادي نقول له ان لا كونسونطراسيون ديال السي او 2 في الا كبر من لا كونسونطراسيون ديال السي او 2 في البي. صافي بسيط، نقطه صورتيها غير بالكذوب. اي مقارنه بسيطه بحال في التحضيرات تعيط له تقول له اجي قارنا يقرر لك. غنمشي لا دوزيام تخوازيام كيستيون. كلوريي sur le document 2 en couleur rouge les vaisseaux sanguins qui transportent le sang riche en O2 et en bleu le vaisseau qui transporte le sang riche en CO2. باينه سهله بسيطه. يعني دائما الفيسور اللي تيكون فيه الاودو كثيره تيكون اللون ديالو احمر فاتح. شكون هو هنايا؟ هو اللي فيه الاودو 200 ملل هو بي، دونك بي غيكون احمر. و ا كي غيكون اللون ديالو يعني فيه سي او دكتور غيكون هو لو بلو. صافي باينه هادشي غادي ندرسوها في الدرس ان شاء الله. 4.
représenté par des flèches sur le document 2, le sens d'écoulement du sang dans les vaisseaux sanguins A et B. دونك دائما الدم اللي كيجي غني بالاكسجين كيمشي مباشره وكيدخل للميسك وتيخرج بواحد لا كونتيتي ديال سي او 2 كبيره. صافي، حيت العضله كتاخذ داك الاكسجين وكطرح في المقابل ثنائي اكسيد الكربون. صار عندكم دي فلاش، ها انتم في التصحيح راه درت لكم دي فلاش، يعني دخل واحد لو فيسون دخل غني بالاكسجين دخل للميسكل وغيخرج بواحد لو سون كي غش اون سي او 2 متسناه بلو، متسناه بلو. La dernière question 5. Le sang transporte des nutriments au muscle، يعني كيعطينا كينقلنا مواد القيس بالنسبه للعضله اون بليس ديال مع الاو 2. La suite il se produit une réaction chimique، من بعد في داخل الخليه كتتم واحد لا رياكسيون شيميك. Déterminer le nom et l'importance de cette réaction. Donc le nom de cette réaction كنسميها l'oxydation des nutriments. L'oxydation des nutriments يعني اكسدت مواد القيس. شنو هما لي نيتريمون؟ هما لو غليكوز، هما لو غليكوز، قلنا لو غليكوز، لي اسيد اميني، لي اسيد غرا، الجليسيرول اكسيتيرا. هادو سون دي نيتريمون بليس لو 2 اي ماشي لو 2 لو اي لي فيتامين اي لي سيل مينيرال. هادو سون دي نيتريمون. ولكن العناصر اللي كتعطينا الطاقه كاينين هما هادوك اللي تيكونوا دوريجين اورغانيك. صحيح. دابا غادي ندوزو للسؤال الاخير او سون امبورطونس. شنو هو لامبورطونس ديال لوكسيداسيون دي نيتريمون باش تتم واحد شكون ابل لا ريسبيراسيون سيلولير؟ لا ريسبيراسيون سيلولير هادشي كله باش تتم الريسبيراسيون يعني التنفس الخلوي. دونك لامبورطونس سي بور فورنير لينيرجي. علاش؟ لتحرير الطاقه. وهاد الطاقه علاش ريسبونسابل بور لي زاكتيفيتي سيلولير اللي هي مسؤوله على الانشطه الخلويه، حيت الخليه راه كدير بزاف ديال الانشطه اليوميه. باغ اكزومبل لا برودكسيون دي هرمون، la synthétisation de certains organites cellulaires, etc. Ce sont des fonctions ou bien des activités cellulaires quotidiennes, par exemple. صحيح. دونك كنتمنى ان هذا الامتحان يكون واضح وبسيط بالنسبه للجميع، ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا. كاين اللي غيقول لي ان رحنا مازال ما قريناش حوايج، وسي ان مازال ما قريناش شي حوايج، مازال ما قريناش شي حوايج مثلا لا ريسبيراسيون لو سون. ولكن نتوما خصكم تكونوا عاوتاني شي شويه فايقين، واخا ما نقراوش نتوما حاولوا تقلبوا، حيت التلميذ راه الهدف ديالو هو البحث. صافي. اذا الى اللقاء في فيديو مقبل بحول الله. مع السلامه، حياكم الله.